السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة الفيديو عن المكنسة الكهربائية. انا هوريكم ازاي تفضوا الكيس بتاع المكنسة وازاي ننظف المكنسة بتاعتنا. نوع المكنسة بتاعتي باناسونيك. اول حاجة او اول خطوة نبتديها طبعا. هي المكنسة بتاعتي بتتفتح من هنا، بضغط كده ضغطة وبيتشال الجزء ده الكيس زي ما انتوا شايفين. هبدأ اشيله كده. تمام. اول حاجة انا محتاجاها عشان افضي الكيس، عايزة كيس كبير زي كده. هحط فيه كيس المكنسة. حطيت كيس المكنسة في الكيس الكبير ده، وهبدأ اسحب الجزء البلاستيك ده اللي هو بيمسك كيس المكنسة من تحت. انا شلت الجزء البلاستيك اللي ماسك الكيس المكنسة من تحت، وربطت الكيس ده الاسود اللي انا هفضي فيه التراب بتاع المكنسة. هاجي هنا امسك الجزء البلاستيك بتاع المكنسة وابدأ اهزه كده عشان كل التراب يقع في الكيس. طبعا انا ربطت الكيس عشان اي غبار ما يطلعش من بره الكيس. بعد ما اتاكد ان كل الكيس فضي، هستنى شويه لغايه الغبار ما يهدى جوه الكيس، وبعد كده هفتح الكيس. زي ما انتوا شايفين، بعد ما فضيت التراب بالشكل ده، هبدا اخد الكيس واحطه في طبق عشان اغسله فيه ميه بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. هبدأ اغسل الكيس كويس وانضفه، وهوريكم بقى شكله ازاي بعد غسيل. وده شكل الكيس بعد ما اتغسل وبقى نضيف بالمنظر ده. هناخده وننشره. بعد كده لو بصينا هنا هنيجي نلاقي في جزء من الخلف، هو اللي هو الفلتر، عبارة عن حتة سفنجة هنطلعها عشان ننضفها برضو. اهو مليان بالاتربة، هناخده ونغسله وننضفه. وده شكل الفلتر بعد ما اتغسل واتنضف. وهنشوف دلوقتي هنفك ايه في المكنسة تاني. هنا عندي باقي اجزاء المكنسة. الحتة اللي من تحت دي هطلعها. عندي الجزء ده اللي هو بنشفط بيه التراب، ده جزء بلاستيك عادي. هنغسله كله وننضفه. هندخل المية من هنا ونغسل كل الاجزاء دي معدن برضو، هنغسلها ونلمعها. وعندي ده البلاستيك بتاع الكيس هنغسله. نيجي هنا بقى الخرطوم المكنسة. خرطوم المكنسة عندي هنا لو شايفين الحتة دي، وفي زيها من تحت، لو ضغطنا عليهم هما الاتنين في وقت واحد الخرطوم ده هيطلع. اللي مش هيعرف يطلعه او يركبه يبقى هو هيلف كده المكنسة. بصوا، هيلف الجزء ده، يلف ويسحبه، فهيطلع معاه. هيبقى انا عندي كده الخرطوم كله ادي بدايته. هيبدأ يدخل المية من الجزء ده وتطلع من الناحية التانية ويغسل الخرطوم كويس. يبقى دي اجزاء المكنسة كلها دي اللي هتتغسل وهتتصفى. نيجي بقى لهيكل المكنسة نفسه. هيكل المكنسة ده مش هيتغسل، هيتلمع بقماشة مبلولة مية. هنشوف ازاي. بعد ما غسلت كل اجزاء المكنسة اللي انتوا شايفينها، انا عايزة اوريكم حاجة. شايفين الحاجات دي كلها كانت في الفرشة بتاعت المكنسة. كل ده كان متراكم بمسمار. هتبدأي مع المية هيبدأ يطلع وتطلعي فيه شوية شوية. كل الأجزاء دي كانت متراكمة في الجزء ده من الفرشة بتاعت المكنسة. في الحتة دي هتلاقي فيها بلاوي نازلة لازم تطلعيها. وشوفوا كل الأجزاء البلاستيك دي احنا غسلناها كويس ورجعت نظيفة. هنسيبها تتنضف تتصفى. ده الكفر اللي هو الجزء اللي من فوق اتغسل من بره ومن جوه. ودي المواسير، ودي البلاستيك بتاعت كيس المكنسة. وده الخرطوم اللي احنا طلعناه غسلناه وعبيناه مية اكتر من مرة ورجيناه ونضفناه كويس. تعالوا كده نشوف باقي اجزاء المكنسة هننضفها ازاي.
المرحلة اللي بعد كده هنجيب قماشة مبلولة بالمية ونبدأ نلمع أجزاء المكنسة كلها، نلمع كل الأجزاء، وفي درج هنا هنفتحه ونغسل الحاجات اللي فيه ونلمعه. وبعد كده هوريكم شكلها بعد ما لمعها كلها. اجيب كده جنبي طبق فيه مية وابل القماشة وامسح كل اجزائها. وده شكل المكنسة بعد ما لمعتها بقماشة مبلولة مية ونشفتها، وكمان عملت الدرج اللي من ورا وغسلت الاجزاء بتاعته. كل الاجزاء هتنشف وهرجع كل حاجة مكانها. ويا ريت دي نعملها النظافة المكنسة بالمنظر ده، نعملها بشكل دوري مثلا كل شهر مرة او كل 20 يوم عشان نضمن ان مكنستنا تشفط بشكل كويس. وده هيوفر علينا يعني في المجهود وفي استهلاك الكهرباء. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، وان شاء الله يكون الفيديو مفيد ليكم. مع السلامة.